السلام عليكم خوتي خواتاتي، في فيديو جديد معكم فنان ديالكم محمود ديالكم المتواضع فؤاد القشيري في سلسلة جديده، السلسلة التي تعود من جديد، الموسم الثالث على التوالي، كلاشات كاش الموسم الثالث. صحفتكم ورمضان مبارك سعيد عليكم باش تمنيتو و let's go بداو السكيتش ديالنا. هذا واحد الدري مؤلف ديما ينعس معطل وينوض معطل، و حاجة طبيعيه، اي واحد فينا كيدير بحال هكا، ما كيستافد والو في نهارو، ما كيدير والو في نهارو. واحد النهار بغى يتحدى راسو وبغى ينعس بكري باش يفيق بكري. المهم تحدى راسو نعس بكري، ملي فاق بكري دار هذاك الشيء اللي ما عرفش يديرو، هو كينعس معطل وكينوض معطل. يعني فيق بكري بالذهب المشري. الى عجبكم الفيديو سكيت ما تنساوش ديروا share و subscribe وتبارطاجيو الفيديو. الا ما عجبكمش ما ديروا والو من هادشي. peace عليكم الى حلقة مقبله.